السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ صافا مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير. اذا الدراري اليوم ان شاء الله نشوفوا كيفاش يمكننا نسجلوا في انابليك من خلال التليفون. اذا مثلا القضيه هذه تبان معايا خطوه بخطوه ان شاء الله، نشوفوا كيفاش. اول حاجه كنبداو بها الدراري كنمشيو لجوجل كروم. فوالا كنجيو نروشيرش كنديرو انابليك الي. فوالا الدراري اللي ديجا مسجل كيجي هنا كيدير النمره ديال لاكارت ناسيونال، كيدير المود باس ديالو، كيدير فاليدي، يعني كيدخل يشوف لي زوفت اللي بغاو كيبوستولي. اذا حنا دابا بغينا نسجلو، كنجيو لهاد 3 بوين هادو كنكليكيو، كنجيو فيرجن بور اورديناتور وكنكليكيو، يعني كنرجعو الشاشه ديال التليفون على شكل اورديناتور. فوالا كيعطينا هاد لاباج هادي. كنجيو الدراري هاد كريي فوتر كونديدا كنكليكيو. فوالا كيدخل. اذا الدراري هنا هادي لاباج اللي كنسجلو فيها. هادو بوين هادا كنخليوه لبلاصتو. فوالا هنا كنديرو في القناه الاولى كنديرو النمره ديال لاكارت ناسيونال، وهنا في القناه الثانيه كنعاودو النمره ديال لاكارت ناسيونال، وهنا كديرو المود باس. كاين اللي كيدير النمره ديال لاكارت ناسيونال نيت، كاين اللي كيدير المود باس يعني خاص به كيف الاختيار ديالكم اللي بغيتو. هنا كتعاود المود باس، هنا كدير الاسم العائلي ديالك في لو نوم، لو برينوم يعني كدير الاسم الشخصي ديالك. هنا واش ماسكولين ولا فيمينان، واش بنت ولا ولد كدير. هنا يعني الحاله العائليه ديالك، واش مزوج ولا مطلق ولا سيليباتير ولا معلق ولا المهم كدير. هنا لا دات دو نيسونس كدير تاريخ الزياد ديالك. فوالا كتلعب بالشهورة، كتلعب من الجنوب هنايا بالشهورة، وهنا السنة. المهم كدير مثلا على سبيل المثال هنا النهار. فوالا هنا لادريس، يعني كدير لادريس اللي عندك في لاكارت ناسيونال. هنا الدراري كدير المدينة اللي كتسكن فيها، كليكي كتشوف المدينة اللي كتسكن فيها كدير. مثلا نديرو أكادير. هنا في الخانة الثانية يطلعوا لك واش كتسكن في أكادير نيت ولا في شي إقليم كيتبان أكادير. مثلا كنتي كتسكن في شي إقليم اللي كيتبان أكادير غادي دير، كنتي كتسكن في نفس المدينة دير نفس المدينة ديالك. فوالا الدراري هنا كديروا الايميل ديالكم، كدير الايميل وهنا كتعاودوا. هنا كدير النمره ديال التليفون ديالك. الا كانوا عندك جوج نوامر كدير النمره الاولى هنا والثانيه هنا، وحده من دوك الجوج كتعاودها هنايا. كانت عندك غير وحده كدير وحده هنا وتعاودها هنا. مثلا هنا شنو حاليا كدير، واش خدام ولا بلا خدمه. بما انك كتسجل في انابيك كتقلب على خدمه دير سون امبلوا، يعني باين يعني ملي دير هنا سون امبلوا يعني هنا تحدد من وقتاش يعني انت بلا خدمه. هنا كدير يعني 8 شهر، هنا كدير 8 سنه من امتى انت يعني بلا خدمه. هنا موبيليتي يعني فين يمكن لك تحرك، واش فين يمكن لك زعما فين باغي تخدم، واش يعني في مدينتك ولا يعني باغي تخدم في مدينتك ولا في الجهه ديالك ولا ما عندكش مشكل تخدم انتي ناسيونال. الا ما كان عندك حتى شي مشكل كتكليكي على هادو بربعه. هنا الا كنتي كتعاني من شي اعاقه كدير وي، كان نو كدير نو. المهم اللي كيعاني من شي اعاقه ولا هادي كيدير وي، كيدخل هنا كيحدد نوع الاعاقه اللي عنده. فوالا الدراري هنا لا فورماسيون يعني لي ديبلوم اللي عندك، كدير الدبلوم اللي عندك. الا ما عندكش كدير سون ديبلوم.
ما عندوش ديبلوم كيدير هنا سون ديبلوم، يعني اللي عنده شي ديبلوم كيديرو هنا، كيدير من الشعبة كدير يعني في الشعبة عندك ديك الدبلوم، هنا كتعاود نفس اوبسيون كتعاود نفس الشعبة. هنا ايطابيسمون فين خديتي ديك الدبلوم من استيا ولا من مؤسسة، هنا كدير السنة اللي خديتي فيها الدبلوم. هنا عندك شي اضافة كتزيدها في الكومونتير هنايا. الا مازال عندك ديبلومات بزاف كتكليكي على اجوتي اون فورماسيون، كتعطيك اباج واحدة اخرى كتعاود تدخل كدير عاوتاني الدبلوم اخر اللي عندك، مثلا ديبلوم تكنيسيان سبيسياليزي ولا اللي المهم الدبلوم اللي عندك كتعاود ديرو هنايا. فوالا هنا ليكسبيريونس، يعني ليكسبيريونس ولا ستاج اللي عندك كديرو هنايا. كدير السنة هنا، كدير السنة وقتاش بديتي، وهنا كدير السنة وقتاش ساليتي يعني من ديك الخدمة. هنا فين يعني شمن انتربريز، يعني انتربريز يعني خدمتي ولا ستاجيتي، كدير السمية ديال الشركة ولا المكان اللي خدمتي فيه. هنا كدير يعني شمن بوست يعني كنتي شاد. هنا الا عندك شي اضافة كتزيدها، داك فاتكش هاد لاباج هادي كتجي هنا اجوتي ان اكسبيريونس، كتكليكي كيعطيك اباج واحدة اخرى كتكمل. فوالا الدراري. هنا اللغات، يعني كتشوف اللغات اللي عندك كديرهم. عندك فرنسي كدير، عندك اسبانيولا كديرها، لونجلي، ايطاليا. المهم اللغة اللي عندك كدير هنا. ما عندك حتى شي لغة كدير العربية ديالك. هنا يعني بيروتيك، يعني شنو كتعرف هاد الربعة، واش الوورد ولا الاكسل ولا الاكساس ولا المهم الا كتعرف شي حاجة في هادو كتافيشيها تفيشي عليها. هنا شنو كتعرف اخر دير في بيسي، يعني واش كتعرف فوتوشوب، ديزاين، اي حاجة كتعرف ديرها كتضيفها هنا، كتكتبها هنايا. فوالا هنا بيرمي الدراري، البيرمي اللي عندك كتفلاشي عليه. هنا الدراري اللي عندك شي نشاط احترافي اخر كتضيفو هنايا. الا عندك شي يعني شي حاجة اخرى كتعرف ديرها مثلا كتضيفها هنايا، كتكتبها هنايا. فوالا الدراري هنا السيفي بيرسونيل ديالك، الا عندك شي سيفي بي دي اف يعني الا بغيتي تضيفو هنا باش من بعد ملي كتدخل لوفر بغيتي تدفع بالمعلومات اللي درتي هنا كتدفع، بغيتي تدفع بداك السيفي بي دي اف ديالك كدفع. هما بحال ولكن كل واحد يعني كيبقى اختيار ديالو. صافي من بعد ما كتكمل هادشي كامل كتجي هنا كدير فاليدي. اون فوا كدير فاليدي صافي يعني راك سجلتي في انابيك. من بعد ما كتسجل الدراري في انابيك يعني كتخرج وكتعاود دير انابيك، كتكتبها في روشيرش كيعطيك بحال اللي وريتهم قبيله كيعطيك دير النمره لاكارت ناسيونال مود باس، وكتدخل تشوف لي زوفر. حنا ندخلو نشوفو لي زوفر، نشوفو كيفاش يمكننا نلونسيو لي زوفر بعدا. فوالا الدراري هادو هما لي زوفر اللي كاينين. ملي كتدخل كتلقى هاد لي زوفر بحال هكا. فوالا كتشوف لوفر اللي كينسجم مع لي ديبلوم اللي عندك، مع الاكسبيريونس اللي عندك، الدومين ديالك هو اللي كتدخل كتبوستيل. بحال مثلا ندخلو لهاد لوفر هذا نشوفو بحال هاد لوفر هذا الدراري كاينه في قنيطرة. هي قنيطرة هنايا، طالبين ديبلوم دو كاليفيكاسيون بروفيسيونيل، اللغة يعني الفرنسية. كتبغي تبوستيلي كتجينا تبوستيلي دي كتكليكي. المهم مسائل ساهلة ماشي شي حاجة. هنا في الموتيفاسيون كل واحد ما عرف شنو كيدير هنايا. كاين اللي كيدير سميتو، كاين اللي كيدير كاين اللي ما عرف شنو كيبقى يكتب تما. المهم احسن حاجة ديروها الدراري هنايا هي جو سوي intéressé par cette je suis intéressé par cette offre. كتكليكي بوستيلي صافي. من بعد ما كتكليكي على بوستيلي كتعاود دير اوكي صافي راه كتمشي المعلومات ديالك من ديك لوفر هذا ما في الامر الدراري. اذا نشوفوا لي زوفر انترناسيونال
اللي كيبغي يدفع شي حاجه خارج الناسيونال كتجينا 3 شريطات او كتجري بحال هكا. هما لي زوفر انترناسيونال كتكليكيو يطلعوا لك لي زوفر اللي كاينين. بحال هنا كاينه قطر يعني هما اللي طالبين. هنا كاينه كندا كتشوف لوفر كتشوف شنو طالبين داكشي كيتوالم مع داكشي اللي عندك كتلاص كتبورسوي. هنا في الموتيفاسيون بحال اللي قلت لكم جو سوي انتريسي يعني دائما. بالنسبه للدراري لي زوف حاولوا دائما تدفعوا لي زوف يعني دفعوا في الصباح اون فوا كيتحطوا لي زوف يعني دفعوا لهم يعني يكونوا من الاوائل اللي كيدفعوا يعني ما تبقاوش حتى العشيه ولا حتى الليل ولا حتى لان في العشيه ولا هذيك يكونوا هما خداو اللي خداو يعني هما دائما كيديو هذيك الاولى يعني اللي دفعوا هما الاول هما اللي كياخذوا. فوالا بالنسبه للريفيرونس شحال من واحد كتجيبو مثلا شي واحد كيقول له واحد الريفيرونس ديال واحد الشركه راه طالبه الدراري مثلا ولا هذيك كيكتبوا له في شي ورقه ولا كيصيفطوا له في واتساب ولا شي لعبه يعني ديك الريفيرونس كتشدو كتجي هنايا. كتجي هنا كتكليك فوالا الدراري كتكليكي هنا في بوستولي كتكليكي في بوستولي كتجي هنا كتكتب الريفيرونس اللي عندك كتكمل كتكليكي لا كونتينيو صافي كتكمل كتدفع يعني ديك لوفر هذاك ديك الريفيرونس هذاك. فوالا الدراري هادشي اللي كاين كنتمنى التيسير والتوفيق للجميع يعني الله يسهل على الجميع. بنادم يمشي ديباني شي مشكل الحق يدير يحدد واحد الهدف في حياته ان شاء الله التوفيق للجميع. بالنسبه كنشوف شي دراري كيمشيو كيشدو سيفيات كيبقاو يطبعوهم يدوروا على الشركات يعني راه يعني كتضيع فلوسك كتضيع وقتك كتضيع شحال ديال التماره يعني فهمتوني يعني الفرصه كتكون اقل من ديك التماره اللي كضرب انت فهمتيني يعني كضرب تماره بزاف اكثر من ديك الفرصه اللي عندك انك تخدم ديك الطريقه فهمتوني الدراري. صافي غادي تدفع الشركه باغي تقلب على خدمه فيق الصباح شوف لي زيمايل شدهم بدا كتدفع لي زيمايل دير ايميلات شركات المدينه الفلانيه راه يطلعوا لك لي زيمايل صافي بقى تدفع لهم السيفيات ديالك يعني او دخل انا بيك وبقى تلونسي السيفيات ديالك بقى تبوستولي هادشي اللي كاين. اما تشد السيفي تبقى تدور على شركه بشركه يعني راه كتضيع وقتك. شركه كتعامل بالسيستم ما بقاتش كتعامل بدوك الورق. فوالا هادشي اللي كاين الدراري. كاينه بزاف ديال الدراري كتعيط لهم الشركه وكيمشيو كيدوزوا لوطروتيان وما كيتقبلوش يعني بزاف ديال الدراري كيبقى فيهم الحل علاش انهم ما كيتقبلوش علاش لان كيكونوا دراري بزاف يعني فهمتوني بنادم موجود يعني اللي خدام كاين وهما من في ديك لوطروتيان راه ماشي يعني كاين شحال واحد كيقول لك انا يعني قاري وبلي ديبلوم ديالي وعندي زعما الكفاءه وزعما ما تقبلش علاش ما تقبل زعما علاش ما كنتقبلش مثلا في لوطروتيان يعني رغم ان الشركه عيطت له ولكن في لوطروتيان ما كيتقبلش الشركه يعني راه ما كتشوفش ديك الساعه ملي كتعيط لك ما كتشوفش ما كتبقاش تشوف الكفاءه اللي عندك كتشوفك واش صالح واش صالح تخدم معاه ولا ما صالحش يعني تخدم معاه فهمتوني الدراري يعني كتشوف واش شي واحد اللي فهمتوني باغي يخدم على راسو شي واحد اللي ما باغيش يخدم مؤقت ويمشي بحالو من بعد فهمتوني يعني هما كيختبروك كيشوفوا كيحاولوا يشوفوك انت شنو باغي من ديك الشركه يعني فهمتوا يعني الدراري يحاولوا دائما في لوطروتيان يعني تهضروا بواحد الثقه في النفس كتهضر معاك السيده ولا السيد هضر معاه يعني فهمتيني راك ماشي بلي ديبلوم ديالك يعني تثق في راسك هضر معاهم واخا ما يكونش عندك لي ديبلوم مادام انها عيطتك الشركه والا راك كومبيتون باش تخدم معاهم بالحق يعني هضر معاهم عادي يعني يكون عادي فهمتي هضرت معاك السيده ولا السيد شوفته في عينه هضر معاه عادي جاوب على قد الاسئله اللي كيسولك فوالا يعني ما تدروشي بزاف في نفس الوقت ما تثقش في راسك تولي كتعيق عليهم المهم يعني هادشي اللي كاين الدراري كنتمنى يعني التوفيق للجميع.
فوالا الدراري هادشي اللي كاين، وتابوناو لنا مع هاد القناه ديال والو، راه مازال ضعيفه، ما ابوني مع حتى شي واحد، بس ان شاء الله كتشجعونا نجتهدوا معكم. فوالا الدراري، تهلاو لنا في ريسكم، تحياتنا ليكم. يلا حيد، بسلامة، قطع.